يلا. بيهم. تعال. راح يجي عزت الدر من هناك. يو يجي من هناك من الاكراد. يو يجي سوري. من سوريا. ايوه والله. سمعتها. شو يقولون؟ قراءة يجي عزت الدور اللي حمار. جعفر وخر، جعفر عيب وخر. انا لا والله. ما كم مية شربتات. هسه نعطيك شربتات. هذا الف من عندي. بس سولف لنا على عزت الدوري. بعدها بعد وياك. إيه. بعدها. ايه كان مو يقولون شرد. لا بتروح شبال ولبثة غادي. والله وين قدر مثل صدام حسين؟ ما انقدر. إيه. ما انقدر. يا عزت ما ينقدر. ما انقدر. زين شنو رايك في هذا علاوه هسه؟ ابوي هذا سعودي لا حل ولا مرحبا. يا سعودي تعال على كيفك. وين سعودي؟ وين سعادته؟ شوف بسرعة. والمالك؟ هاي هيك المالك يطردونهم. والله. يعني يصير. يصير علاوي السعودي ابو الحية. ما عنده الحية هو. لا ما عنده الحية. لا عنده الحية عوده. ايه. والله زين على كش قحبه. انا كش قحبه. صبعك لا يتعور. انا كش قحبه المناوش. شنو الجعفريه. الجعفريه شلون؟ الساقطين. اساسا جعفر وخر. لا لا عيب جعفر. جعفري. وينيش. يا عمي كان على هاي امريكا الطيارات. هذا والدرا يطقون ايران. بالشيف هلا بيهم. هلا من الاستعمار. هلا من الاستعمار. هلا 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 بيهم من الاستعمار. هلا هلا من الاستعمار. هلا والله. محمد خماس هذا رشح روحه هسه. خاف يا محمد هذا تكوس بيهم. هو حيدر معيوب، حيدر معيوب هم وياه. ويا معيوب راح تكوس بيهم. وامجد. الجعفريه. الجعفريه. الساقطين. الساقطين. يفوقون. يشلقون. واليوم نمسيك شنو؟ ايوه يا وانت راح تكوس. يا هي. يا عمي فين على ترى خلصنا من التفجير. طو شربت طو شربت. انا الجعفريه والله. الساقطين. الساقطين. اطلع ماء. ها والجعفريه. من حش سيد يا مقتدى هسه. ايش بيه؟ يكض سيافه عليهم البحثية. يا هذيك السيفه غير نعرف هذيك السيفه. يعطي صاحب الزمان ينزل عليه. يا هو. شو اسمه؟ سيد مقتدى. بارك الله فيك. هلا هلا والله. لا بعد خربت على تخرب. عادي عادي. اسد هذا ما حنقدره. سيد مقتدى الصدر. هلا. يعطي من رب العالمين سيف قال له هاك يا ابوي. بس لا ما يقدر. السيد مقتدى. هو اياد علاوي قدر ما قدر. هو السبع ليش ما يقتلون العراقيين؟ ياو. الخونة. ياو. خانوا الحسين. ايه. ها؟ الجعفريه. الجعفريه. الساقطين. الساقطين المناوش يكون. يكون. هسه قاعد تسمع انت، ايش قاعد تسمع؟ على اغاني على طرب والله لطم لطم خلينا نتبذل بارواحنا. كلها لطم. لطم يا من موت. شلون تقول جعفريه والصادق عنده جنحان من شني؟ وين تسمع اغاني؟ عمي طيار هذا لا تحكون عليه. شلون تسمع اغاني؟ اغاني هذا بيت الطرب ما خرب يا زهراء. يا زهراء. خرب الزهراء. لا لا طرب. والله لطم ولا طب. شغلنا. هاي زين هسه السنة بدر ما اخذتها شلون والله؟ يصير مذبح انا قلت. والله. شو يا خلف؟ شو يا خلف؟ ياخذونها قوة. قوة. والله. لا ما يطلع. هذا سعودي بابا سعودي. وخوش خلي يذبح يمين على الزيارة بعد ما امشي الزيارة. شو يصير رايح للزيارة؟ نروح مشايه. لا ما امشي. ليش؟ ما امشي. يذبحونا. يذبحونا البحثية. يا هم. هم البحثية. ايه. السلفية. زين الشعر هسه تشلبنا الشعر. احنا شنو؟ ايه. كل من بمشيبه. شعر حلو. هذا عندكم مية وعيش. هسه نعطيك. ويرجعوا شو يقول؟ نعطيك طزاوي. شعر. ايه اهل العراق. اجا منا من السعودية كون عند قنبلة حتى المكة شلعتها شلع. ليش الكعبة؟ ليش تشلع مكة؟ الكعبة شلع. بيت الله بيت الله الشلع بيت الله. والله شلع. بيت الله. ايه. بويا. بالعباس ما عندي مانع. ما نريده. ما نريده هم هذول. هو طلع ما نريد الله. ما نريد الله. ما اريد الله الله ما اريد الله الله. والله شلع شلع بيت الله. قنبلة وكلها فجرهم. متعرضه. الشيعة. هلا.